بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا التوفيق والسداد والإخلاص في أقوالنا وأفعالنا، وارزقنا الفردوس الأعلى مع وصولنا وفروعنا وحواشينا إنك أنت السميع العليم. فيقول الله سبحانه وتعالى: وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. سورة اليونس كي جرة نشرك إن شاء الله تعالى آية دقدامي توكين صوتنا باللاوت. ربنا سبحانه وتعالى وإذا أجا أذقنا ندندم سيفن الرب سبحانه الناس بني آدم نمج ندندم سيف رحمة نحرس جندندم سيفن الرب سبحانه وتعالى نحرس روبا كفينا كأوري كستكي كمفون ندندم سيف من بعد إرب ضراء دبا إرب دران دبي خبتني النعمة دندم سيفن الرب سبحانه من بعد إرب ضراء دب مستهم درا ورق قبته دب درا ورق بوي إرب سنن حرس كينا خابننا حرس كينا ندندم سيفني إذا يوس الرب سبحانه وتعالى لهم الروانتي مكر ملتي رب سبحانه وتعالى في آياتنا آيات ديلتين كيس ورا مكريتي ورا ملتي تيسين آياتنا درجت تيسين دينتنا فول كيد دفتو يوغر كينا نغا يرغت عافي ماذا فروبا برواخيد يرغت كانوا يبدران اركب كان الرفون والروان تيفد ملتيسين دوفت كيسين ملت دينتنا درجت كيسين آيات ديلتنا فول كيد دفتو تيف الرب سبحانه وتعالى. قول النبي قدان سكن الله رب معبود كيت أسرع إرسب لتا يرين مكرا ملتي رب ما ترسب لتا خب خواد ديرين رب ما ترسب لتا ملتي ربي ترسب لتا ملتي تيسن يوسم ملتي تيسنين قبان قتني سبلتن ملتي ربي ترسب له خب خواد ديرين رب سبحانه وتعالى تربين عذابا فول كيسن لف سن ترسب له خب خواد ديرين إن رسولنا إرغوتكين يكتبون إن قرتي خب خواد ما وان تمكرون سملتن كملتي تيسني غربوتكين إرغوتكين قرأ خب خواد ديرين رب سبحانه وتعالى هو رب معبود كنسن الذي رب معبود كي يسيركم سنوف في البر لفديدك سنوف الرب سبحانه وتعالى لفبر تبسان جر تبحر تين تديدك سنوف الرب سن وانسا كرتا كجيب كيسني كغالا كلو كغالا كهر كألا لكم فوكا سيابتني كفردا كاسنغباياتا ربك كيس سنوف استيسا خب خبادا بري كيس والبحر بحري لربنا كيس سنوف خب خبادا كيس سنوف التس كبحري كيس سنوف كدونتي كيس سنوف سنت ربي خالقاتي خب خبادا رب سبحانه وتعالى حتى أقدب إذا وجه كنتم سنتاتني في الفلك إسان دونتي كيتاتن إسانين بحري كياتن دونتي كيتاتن وجرينا ديمت دونتين سن بهم ورسنين ديمت الرب سبحانه وتعالى كورم دونتي سن كيجر سن دونتين سن ديمتون بريح دبيشين ديمتون الرب سبحانه دبيشين سلين دبيشي طيبة دبيشي دنسا سبلا دبيشي إرين ديمتين دبيشي إرين قبنك ومت كل ينسوچو سنلين تين دبيشي دوكي ساكا متوسطة كدنسا كدونتين نغيان ديمتون وجدونتين دبيشي سنين ديمتيني وفرحوا يسين مددوا بها دبيشي كان دبيشي دنسا بحري كيست ورما ملو جركان كدونتين ديموني جرتكان وجسين اتقمد جاءتها اتقدفت الرب سبحانه وتعالى ريح جاءتها اتقدفت ما انتقدف ريح دبيشي قدف دبيشي كنين دونتي قدفتشو دونتي وران ديمتتان دبيشين اتقدف الرب سبحانه وتعالى دبيشين سلين عاصفة دبيشي دوات كيرين ديم كاكنا كانت دونتي تان تقدف الرب سبحانه وجاءهما ور تقدفه كورسون تقدفه كدونتي كيجس كان تقدفه الموج بسان الكوع
كسببت دبيشي قد داير خبو كان الكرة كولجة كاكنا كانت تقدو في الرب سبحانه وتعالى من كل مكان قركم وفو بسان سنتي مرسل وظنوا والروان سياتي يدوب وجمول كي بساني كان كي دود بسان قم كم دبيشين الكاسي دون تنتالين وريرتيني يسين نوعين تنتبوتو وظنوا والروان سيات أنه مجلس أحيط مرسني بهم يسيسون قم مرسن كبساني فلاق الرب قم مرس كان سياتي الرب سبحانه وتعالى وجتان دعوا الله ربي معبود قيامت مخلصين يسين قل خليست له ربي الدين دين في عبادة عدي يسي ربي خل خليست كوان بيس برتي يامن كاكنا كان قل خليفت ربي وقت ربي سبحانه وتعالى يسين التجسون لين جيتنا ربي واتنبافت من هذه ركوتا تدبيشيتا هلاقين ومرقو جركيوات نقايا يلا نبافت لنكونن نتانيتا نخب خبات من الشاكرين ورسي شكري قلج كغلط سي قلج كنعمة شكري كدينة التفاياو كطاعة التفول دي كرسوليال كي كيرو جيسو كاكنا كنتا نخب خوادة الرب سبحانه وتعالى فلما وجاء أنجاهم ربي معبود كين كان دوباس إذا هم يوسسين الرب سبحانه وتعالى يبغون إن خوختيو في الأرض لفتن كيس خوخت الرب سبحانه بغير حق بغير الحق حق دردين كيس خوخت الرب لقال عنتي يسين خوقي سن لقات تنقم كغر دردي تقب كاكنا كان الله ربي تنكي كيس خوخت خوب خواد الرب سبحانه يا أيها الناس يا نمد ربي يا مدوب بني آدم إنما وان دبي متيوسا خوختني لفتن كيست بغيكم خوقين كيسن كاسن متى جباتني دين ربي الدقدقلتن على أنفسكم نفسهم تيسن قبته خوب خواد واني خوقي كيسن سني ردالة كآفتي كعذابة كدلن سربيتي على أنفسكم نفس تيسن قبتها خوب خواد سلين خوقين سنم خوقتن كلين راحين الدين الدنيا تام سن سرتي كان سن خوق ستونني متاع راحد الحياة الدنيا جرينا الدنيا كليدت كان خوب خواد واني وان نمير رد دائمومتي يوكان وانسينو دائماتي متى الدنيا تون وان قيما قبل خوب خواد رب سبحانه وتعالى بعد سنودك في تنخوختني متجباتني كبرتني ثم اربسون إلينا غرم كين مرجعكم ديبين تيسن غرم كين تاتي خوب خواد فننبئكم سنتا ساو فجران سنتم فجران بما وان كنتم سنتاتني تعملون كوجة تنتات وان سن الدنيا رغفلة يوسم مع السياف كبير كيف خوقي لفتني رياتني يوسن تعارب بر الله لفتني ربي بارقي قتاتني اللي ربي سنتم فجرات خوب خواد ربي سبحانه آيان دو وإذا ذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مسته آيان آيات ديلون كليتاني والفكاتي كرب سبحانه وتعالى آية دراك يست رب وديسي ربنا سبحانه وتعالى وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما آيانا يمسني والتواطؤ تسنو ما والتدو الدجو ومسني الردبت ربنا سبحانه وتعالى بني آدم ينحرسي كين قبت رحمة روبي كسي فسرجو عندت مفسرين السلف تقرا كسي فسر رحمة يروبي تقدو في الرب سبحانه وتعالى إربي دوران بارتين أركخبت كوريني راراوت كيسي وانيا تيوربت وجبر واخدي الروباتنا حرستي سينات تقدو في الرب سبحانه وتعالى أقروا برحمة رب الخالقات ويا نبي لك ستك كيمتي فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها ملا لا تديبيا في ريال لا ربين أبسل أفتو أدوكست كأخلق ما في ريال آثار رحمة رب آثارتي نحرس رب واني سين لفلا كفت دان سما سين لفلا كفت لفكله ولتار خبنوفت مديبي لا رب سبحانه وتعالى كيف يحيي الأرض بعد موتها آيان سنما والفكاتي رب دوباني سبحانه وتعالى وجنوباني آدم أنم سيف نحرس كفار قريش نبي الله محمد زايد بدي دين دور الجناني نبي محمد صلى الله عليه وسلم رب ورنا خار وركن أبارتي كبارتي ور يوسف كار رب رنا خار أبارتي كباركي يوسف تانين رب رنا خار ومت نبي الله يوسف كان كرب أبارتي غني تربته فاولديم تبوس كان وانا كسيت رب رنا خار إلينا رب يبعد وانا لأنه رب يركي كيسترو واني تقولين كولي جتشو بانجرت أجتان أجسي وان بنيسا كمفولي نياته يو خطوري نياته يو وان راوتيتي كرختي نياته قبلي برنغة تنفا كفلا شافو فا كيسا غتاني كيسا غوغوب لف كيسا غفرته كنفا قبلي كنفا ودته وان كان نياته أقرب سبحانه وتعالى سورة ربي كيستي أجسيني
نمي كموفيو غر إركي كلال آريا كان درياو أجري بك عن قبته نبي محمد قدوف صلى الله عليه وسلم سيني تواقت أتوان نوامرت محمد كاتن ديمتون كاتن أمت ما ديمتو أغنى رحمك وفينا حرسانيف كان رحمك وفيتي للافن كان نتمتا ورحمكم ككيتي من ربنا كردته وجتان نبي محمد صلى الله عليه وسلم ربي كرته ديب كان ربنا الرفو الدوب وجي ربي سبحانه وتعالى ديب كان الرفو إذا لهم مكر في آياتنا ربي سبحانه وتعالى يوسر قولا ملتدي بدين ربي تنم بداقصت آية ربي تنندر جتي وان كم بداقصت ربي سبحانه وتعالى ربي ترسب لتا أخوب خواد ربي سبحانه وتعالى إيه مكريف ملتي يو ربي ملتي إيه ملتي ويتي نسان قبت شفت كربي ربي كيسان كتو فيري ربي سبحانه وتعالى أجم سني ملتي تنسير قرقل شخوب خواد إيه وان الله لكم وفك ربي ترى الله انتيني يو أتمل دوفتو ملسور ربي سبحانه وتعالى سر دي بسفا ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله أكرب سبحانه وتعالى ملتي نمتو نمدي بيتن ديبت وابوتو مسيد ديبت ربي سبحانه وتعالى دوبس ربي سبحانه وتعالى نتموجر رب دوبان سبحانه وتعالى ربي معبود كين كيسان قار كان عابود سنينت كان عبادنا خلق الله سيدو ربي سنوفي ربي سبحانه وتعالى بري في بحري ربي كيس سنوفي ربي سني خب خواد أجدوا بنبي كيسان بحري دودي دونتي ياي بحري تان وركا يسين نيغايو كدوب دبيشين ليني دونتي تان نغاي انوفت إلين دونتي ونيسين بحري كيد ديمتون كيسين بدي كيسان ديمتو دبيشي رحمتها كان حريص ربي سبحانه وتعالى تناف شرعين كنديد أجا دبيشي الربسن دخفوفا الربسيتي دخفوفا ما تكون نبوي دخفوفا ما تكون لفجرا يقول لي يوتن خندو أم تتكون تكلف جرا وانسو شرعي ربنا روي خب خبار أقنقو الربسن كدخفوفا الربسن كدبيشي ركوبا الربسني شرعين كن دو وخب ما نف دو ونسي دبيشيني خيركم إني ديموني ترقدو وأما مولك ربي قربوتا أما مول كديبالي وسين كيجرتي خيركم دبيشين وفو ترقدو أفور نفور أني كان يو دبيشي رب ما يبليسي ما انفرتن دخت تايو ربي خندو أمدو خندو الرب سنتان دخفوف كربي لفبليس أمو دبيشي كان ما دام دبيشيني نينو خندو تنان ديمي كام الرب سني ما ننايو دخفوف الرب سو يدخفوفيكم ما نقولو دبيشي ربي كانانو خندو انتون دبيشي ربي كان كمرتو قد فينم كان شاب اتير رجك دي ilmaan gibiigi waliin khandat garaa dhukkubii marroo tokko dabeeshiisaa dhufu atan rabsinaan fuudhee banii addamii rab dabeeshii bes dabeeshiin rabsanii dabeeshiin fudhata rabbiin maaniin hafuur baafatan khandoona qabanii inni olaatan hojii raawwatanii tanaaf sharciin keen waan dabeeshiitti saafsama qabaa garrabsan rabbiin sharciin keen irraan dhow akka nabiin sallallahu alayhi wa sallam nama addees maan khayrkiini deemuun harris kanaan deema roobii kun cuftii sigullufa دونتين تنشفتي لعنتين ديمت واني تقولين كدبيشي لعنتي لختايون جرتو خبدو سبحانه وتعالى وجربين دوب دبيشي كي يكفر بني آدمون دختو ورو من ديغ ياو كاللال ان ديغ انتو لين دبيشين ديمت يو دبيشي اركي كان كيس ربين دبيشي كان نوعي سبدلي ان بدلم تسيل لينو جمسون هلاكسن يو غرودا تندege تتندege نيروبي فرمدو دبيشيني نهم مات دبيشيا ما غرغلچا خبا خوب خواد تندege انفاني سيتيمت ورين دege معمول كا بايلوت سي مالار كخبان اندege نيركيسون كيجرتي دبيشي سين كي دنتنا ربي غوبسنا يدني فرما استغفرتم فوفني ونيتو كاتر كخب تنجرتو يو سمال دبيشي نمراكسينه تمل وانا غاسي نمي سلافتون ديغه كوريتي غدو غيا توكتات وانا كاسي لازم يرمل لو شوفنا نور مرت غيا غاسي كا دبيشي نامات سينه اما ان غرامي غمي اخت رب نو مي اخت تفرتت دوبا دبيشي ربي يك سبحانه وتعالى تكلين كوفا ميراخسو اندونجو
تناف شرعين كن الرام روق دبيش الربسن دخوفنا الربسنا قرار كوبين الربسنا قندون الربسنا قندو أم تتوكو دخوف ما توكو يجتشيس ستوريز أكيدين قلوا كوكا الربسن شرعين دي ده دبيش الربسن لشرعين دي دين قلوا كوكا الربسني شرعي ما نفدين هرمان دور خطبة كيست ويا علومي دي احتراما الردوبا دين قيل لكو ما نرن نبي ما نرن نم كاسا دلونم قابسي ستنافون الربسين نبي نمي صحابي توكني دين قيني سي وري اساو جركاني نبي برتاو اتخايل لي برجتين كورما لكو دايناني كورما لكو كان الربس نبي نررو نربسين اني دلو ربي نم كاسا وانا كان سنجوب شرعينا دو الرجتني دوبا ربنا سبحانه وتعالى وجتان دوب كدون تنتان دبيش كان اندمت كيسين فرحوا بها اتغمدنم نا اتغمدنم كموفو دونتي تان كيتيسن دونتي نكدن ستوكو دمت انديغتان كيتت سغالي وري كي ياوكان كما لاحنتي كان وري كون سيكسيكيت جاي وانا تفيت سكن وجتان دوبا ربنا سبحانه وتعالى ريح عاصف نيقدوف دبيشي دوا تدوف دبيشي نبدل من دغين هلاك سنتهم قبادا ما نركا خبا دونتي تن دبيشي نسينا بدل دبيشي ري خبدوف وجاهم الموج من كل مكان غركا مفونا بسام ملكي كولجا تتروفن الرب وظنوا انه محيط به وجثاني جيبي غميو نمي كمفونا هلاك سمني اگر تير ربنا سبحانه وتعالى وجتان كل خلفت ربي امت بعد رب سبحانه وتعالى دوب باس كان رب سيخ الخليسيات بري نباسي سيخ الخليسين سمالي نمدي بين عابد وجي ربين باس كان سبحانه وتعالى إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق هذا بني آدم تكس يا ربي نعمة دندم سيسي ربي ركوب الركاسو ديبو مناماتي ولجت ديبو مفريبه ولجت نفسي سدبا مسلمين تريبا خلق ربي ربا لف ربي فساديا وان كانت ولجت خوب خواد ربي سبحانه وتعالى بغيين تيسن نفسهم تيسن وارديب دي خوقين تيسوم من ربي راندب دو فمر وادبدني تل الراحد الدرين الدنيا كان بعد سنغرم كين قد جاتني خوب خواد ربي سبحانه وتعالى ربي دوبايا مختصر القول الرتي اغلف ربي كيست خوخني نعم ربي الشكر تغلچني نميت كلين كوفي ومامولته وفتشو جرنجر رب ما وانا ما وفو جرا مامول ربي تين ميدا خچو جرا لفتين لين تربي تي كيس سيري مورن لفتنا مي من رقوقتن تين تربي لفتات تيغا بني ادم ظلم تسويني يخستونني تين تربي تات كراتي تيسي تاتيتي بولوت كفلا كيسان جارت على انجارتم تين تربي باغيكم على انفسكم متاع الحياه الدنيا بور الردوت قياسيت اولا قياس ما جرى في دي نساكك في الديرايتو غفر لالا نيزوب ربنا سبحانه واذا وجا دقنا ندندم سيفن ربي سبحانه وتعالى رحمه نحرس ندندم سيفن الناس بني ادم رحمه يونو نحرس ندندم سيفن من بعد ارب ضراء دب مستهم درا ورخبته يونو نحرس ندندم سيفن ابارتي الرفونه فيدا بالرفون اذا يوس لهم الراوان مكر ملتي ربي سبحانه وتعالى كشر قولا قد اغرتي كفي اياتنا يديلتي نسين اغرتي دور جت شر قولتي براقسي كانت في ربي سبحانه وتعالى قل نبي جدان سكن الله ربي تسرع ارسل لا تاخذ خواد مكرا ملتي رايتي شرقول بانغيتي دغرتي غربوت دغرتي ياود ديبسيتي ربي ترسل لا اخذ خواد ربي سبحانه وتعالى ان رسولنا ارغوتك ان ور حفظا كانوا يندغدي كيسن غباتو تشي كغرموتي سن غباجيس يكتبون ان قرتي خواد ما تمكرون وان سملتن كيسن دينان ابدني شرع ربي تين ابدني دين ربي تين قلافتني سملتن ان قرتي خواد ربي سبحانه وتعالى هو ربي معبود كنسو الذي ربي معبود كي يسيركم سنوفي في البر ربي انك لفديدك سنوف تبسان انجر والبحر ربي انك بحري كي سنوف اللي سخوب خواد حتى اجدوب ربي سبحانه اذا وجهكم سنتاتني سنين دون تياتا في الفلك دون تان كيتاتا وجرينا ديمت دون تين سن بهم وركان ديمت ور دون تان كيتس دون تان ديمتين بريح دبيشين ديمتين رب سبحانه وتعالى دبيشين لين دبيشي طيبه دبيشين وجسن دون تين سن ديمون ير دبيشي دانسا كدبيشي رخب كدون تي غرغلچ بيسان كاسنتين دبيشي متوسط وسيطه كيدو
كاكنا كان ديمتين الرب سبحانه وتعالى وفرحوا ورلين جمد بها دبيش كانت جمد وجتان جاءت هوان تقدفه دون تتاوان تقدفه ريح دبيشي تقدفه الرب سبحانه وتعالى خلين عاصف دوت كيرين ديم كاكنا كان قدفه الرب سبحانه وتعالى وجاءهما ورقدوا في الموج بسام مولكي كأولكا كانت تتقدف من كل مكان غركمو فو يسيدون تيان كان بسانغم كمونا متولجتن الرب سبحانه وتعالى دبيشين دي وظنوا والروان سياتي كدون تتان كيتس أنه مغسي وحيط مرسني به مسيسون غمرسا كهلاقين غمرسي كان سياتي الرب سبحانه وتعالى وجتان دعوا الله ربي أمت المخلصين يسين خلق الليفت له ربي الدين دينتي عباد ربي خلق الليفت كدعي أمشكار ربي خلق الليفت كانت نيتك ربي وقت ربي سبحانه يسين تلينا جيتنا ربي يات النبافت من هذه تيات يلا نبافت دبيشك يات يلا نبافت هلاقيسا لنكونن نتانتانا من الشاكرين ورسي غلط قلتسي شكري كسي حمدية دقمان سي خلق الليس سنين تكتانا خب خوادة ربي سبحانه وتعالى فلما وجه أنجاهم ربي معبود كي كان دوباس إذا هم يوسسي يبغون ربي سبحانه وتعالى إن خوختيو في الأرض لفربي تنكيسا خوخت بغير الحق حق لعنتي يسين حقي تنقمك قردردي تخب كاكنا لفربي تنكيسا خوخ ربي سبحانه وتعالى يا أيها الناس يا نمخب خباد إنما واندبي متبغيكم خوقين تيسن تاسلفتن كيسا خوختن على أنفسكم نفسهم تيسن الرتات خب خباد واني خوقسون الردالة كآفتي كالردالة كهلاقي كالردالة نفسهم تيسن تبوتي خب خباد متاع ستل الراحد الحياة الدنيا جرين الدنيا كان والنسان كيسا خوخو جرتن ثم بعد سن إلينا قرن كين مرجعكم ديبين تيسن تاتي خب خباد كاكفر متجبان وما قد خب خباد رب سبحانه وتعالى فننبئكم سنتم فجران بما وان كنتم سنتاتني تعملون كوجة تاتا يسنتم فجران خب خباد رب سبحانه وتعالى ربنا سبحانه وتعالى يربي كاندو بسان مؤدس قيمة الدنيا تخريس جتر بني آدم الرقوق الدنيا نخر قيمة خبت رب نودس دوب سبحانه وتعالى إنما وان إبيمتي الدنيا سنة كان الرقوق تانيا كان تاتنتون مثل فكيني الحياة الدنيا جرين الدنيا كم فكيني سيون واسني فكيسني سني أكيكيسي كما إنك بساني رب سبحانه وتعالى بسان سنك أنزلناه نقبوس من السماء غرير كيتي غر أوليتي نقبوس فاختلط وجتا والتدرم به بسان سني والتدرم نبات الأرض ثلاث لفات بسان كان والتدرم الرب سبحانه وتعالى مما وان الرتاي دالتسن كيأكل الناس نمياتو والأنعام كورينيات الرتاي أبرون باتي ما روين باتي ونكا مفولين باتي دالت وريتي فنكو والخبت والتدرمت الرب سبحانه حتى أجد ذوب رب سبحانه إذا أجا أخذت فرت الأرض لفت فرت كيسين تات زخرفها من أبو مسيسين فرت الرب سبحانه وتعالى وزينت سين شوبت كلفتين شوبت مان الناني بخوركي مكين دار باس ربي خالقاتي متي مكم ولين دار كربي دار باس مكي كم فولين شوبه لفتي ولين فول مراقده لفلي ويسين شوب خبطو يروبي ربي تلوفي سين دار باتو جسون شوب ربوان دوب سبحانه وتعالى وزينت كيسين شوب دي كلفتون شوب سين فرت وظن سياتي أهلها وري لفتاني كان النسيت كلفتان خبت كان كوبروتان فلت كان سين سيت أنه مجسين قادرون دندت عليها إيه دخان كيسين ألت كان عند خته أوبروتان عند خته سينت كان أجسين دندت تخب كوني كندرا يومبن كلفتوني بركم برواخد يكانوا بويو تنافوني كوالتجد وجسينك سنسيت وجسان أتاها يتقدو في الرب سبحانه أمرنا أمرك كينا تتقدو فيو كلفتان بل ليس بوناني تروف كبويو تانجي بيقو ميو متنغرغر فرفرس أمرنا أمرك كينا تتقدو في الرب سبحانه ليلا الكين أو يقال نهارا ويا تروف دبيش ربي تتروف كربي نغدوف كبويو تنغوغوكس كوبرو تنغوغوكس كاكنا تتروف الرب سبحانه وتعالى دبيشين بنا فجعلناها انتو چنت ألتكاني فوبروتان حسيدا ومرانتو چنت كأن لم تغنى أكسين تكان دي خمين بالأمس كالي قديون دي خمين كاكسون تچنت رب سبحانه وتعالى كأن لم تغنى كسين دي خمين كيسين قديون قوتمين بالأمس كالي مغراف ألتان قدين قوتمين كاكسون تچنت برايان رب سبحانه وتعالى كذلك كمسن نفصل غرغر باسنا الآيات آيات ديلف تسالف على مالي غرغر باسنا رب سبحانه وتعالى لقوم وريتفكرون ورسل أوتو في كرقب
كوا فكر وكس وغرغر بافنا في الرب سبحانه وتعالى جرينا الدنيا قيمان سسون إيه ما نناني وانا كستك كنيفي كلب ولوديكم ميجو أبان تاجرك كيد ديم كان إلماني سبل فت هو الرب سبحانه وتعالى أنا يسيبر واخدي تان نيتين توان إرسكون الردون سيتي إنسيت برديرام نميك يكون دوا متى ونام واسم كيس إنجر المال لنا أبو بردوان سيتي إنسيت برواخدي إنتان ديمو جرت إسي أكسر الرب سبحانه وتعالى وياك قدر فاتي نتروف نغارين غرانغالي ندويو دوتي سانا غدفت أكت أواريكا وجتا رب سبحانه وتعالى دبيشي نسك ربين بانو يسون ناترابت نميكان برواخدي تانيف نولشدين دنسان دوري إلمان نم كانتون إلمان بيا إرجر توسين رد خطو قال لم تغنى بلمس أكوان تكيو قد مريني كان أقول تيراني كلي أبا تاجري نيراني أبا كلي إيران بالفتاة نيراني إلمان كون كلي أبان ديرا يوصل أفتو أبان دو يلي دبين جيرو نماري ركون خطو نجرت إلمان كون أقول تنيران قال لم تغنى بلمس سرب سبحانه وتعالى وكيف وجر إيه حالنا دنيا نوعين سيسون ربنا سبحانه وتعالى إنما وان دبي متي مثل وكيكي الحياة الدنيا يكان فكيني الحياة الدنيا جرينا الدنيا كان فكيني سيونو سني والفكيس كما إنك بسانيتي خب خباد بسانس كان زلناه نقبوس من السماء قروليت نقبوس وان كموفو سماء راني وان أولي كموفو سماء راني ملير كيمبان أولي ربي قبو سبحانه وتعالى فاختلط وجتا والتدرم به بسانسني نبات الأرض دلت لفا والتدرم من رب سبحانه وتعالى مما وان الرتيد ألتسن كيأكل الناس نميات فالأنعام كورينيات وأنما بهاتي كأوريبها يدو ونلف باو كم والسنتي والتدرمت الرب سبحانه وتعالى حتى أقدو بذا وجه أخذت فرتي الأرض لفتي زخرفها من أقو مسيسين فرت الرب وزينت سين شوب كلفتي تنسين من أقدي ولين شوب وظن سيتي أهلها وري لفتاني لين كوبروتاني كلفتان قبة لين كدنيا تان كسر دخلت لين أنهم أجسين قادرون عليها دندتي تخبت سيات الرب سبحانه وتعالى أجر تورين بركة نوبها أجر توبروت بركة نمرنا وجتها الرب بوقتها تقدرك جبيجنا ولين دل تنا ترابت تكر كان خبن وبرواجي دايرني تكيور كان خبن تكل ولين دل ينا ربيني قال لم تغنى بلمسك أنهم أجسين قادرون دندتي تخبت عليها وان قبيف كان سين دندتي رقبت جسين سيات أتا هاي تقدو في أمرنا مركيكين نتي تقدو في الرب سبحانه ليلا الكنو يقال لنا هارا ويات تقدو في يوم مركينكين فجعلناها انتو چنوان بايكان قال لم تغنى كوان تقيو سين نقوتمينو بالأمس كليسين قد يودي خمتي قد نقوتمينو أكانتو چن الرب سبحانه وتعالى كذلك أكم سن أكم لفدرانقون ندالا تانقون نسونا كوان تقاسين قد يجو نقوتميني تو چن سوني أكاسم نفصل الآيات حالانا الدنيا كاسم أخب خباد كذلك أكم سن نفصل غرغر باسنا الآيات آيات دي لف معجزة فوانتو سالي كسم غرغر باسنا أيو إنو لقوم ور يعلمون ور وبيك لقوم ور يتفكرون فكر كوان أكسد كفكر ولالو أكسم غرغر بافنا في خباد رب سبحانه وتعالى والله ربي معبودك يدعو إيام إلى دار السلام دارتي نغايا يمنم يا ميو رب سبحانه وتعالى ربي دارتيني نيت نميام كربي لفتني رنم قباسف دار السلام دارتي نغايا كما خاني سيتو دار السلام يعني جنة ربنا يا موجر دنتي رب الدنيا رنو قباسه كمان يادم رب الدنيا رقدوم يفسون إيه مالي كوت الدنيا رد خد يرقوها وجد الدنيا تنوبرو فلدا أوري أورد ربي نده دار السلام سني وان بربادني أك دار السلام سني وفلتني كعمل فلتوان كان خارقارا تنانغراج كيسا وكيبوسا دار السلام سنة كان بربادات ده يشون ربي عباس مالي دار السلام الرانفات دا أوري كيسا جل دا خاليفة دا ربنا والله ربي معبودك يدعو إيام إلى دار السلام قردارتي نغايا من أميام رب سبحانه وتعالى ما نرى نغاي دارتي فايدة بر نغايا تأنشو فر نغايا أك نبينا صلى الله عليه وسلم ورّي كيسات تأنشو فين تفت ورّي أهل الجنة كيسات تندخ فوفتو كيسات ركوب فوت النبي صلى الله عليه وسلم كيسات ليار جرد مرد النبي صلى الله عليه وسلم مكحلين أبناء 30 أك نبينا صلى الله عليه وسلم ورور جردي كمردي جبي جيني سي ولين كيمة إيه أمرد نم كيمة أمرد يراني كخيرو
ورور نوع سنين النبي صلى الله عليه وسلم دارتين دارتي دوب يو فايدبا يو يا الرما وان كم فور نغيا ويهدي ربي خيل من يشاء وبفر الى صراط كرا خيل شيء كرا مستقيم خيلا ربي نتخيل شيء ربي سبحانه وتعالى بفر ربي كرا خيلا نم خيل شيء أبفر إلي ربي كرا خيلا دارتي نغيا سنجيسو سنت خيل شيء نبي ربي سبحانه وتعالى رباني سبحانه وتعالى إسان دوب دارتي نغيا سن حالا سيقول نويمو للذين والروان تيك أحسنوا دن سموجت كا دنيا ردن سمفلت الحسنى دن سات في ربي سبحانه وتعالى للذين والروان تي ور أحسنوا دن سموجت كدن سممراخ الدنيا تنير روان دن سوجت كعمل لي سي عمل دن سا الحسنى دن سات في ربي سبحانه وتعالى دن سامان جنة جنات في خب خواد ربي سبحانه جنة جلامتي وزيادة وان زيادة كإربوسة كدرام الإبيت في خب خواد ربي سبحانه وتعالى ولا يرهق دبول وجوههم فولسين دبوليو قتر دكانتين دبولت ربي سبحانه وتعالى أوارتي دكنا فولسين دبولت وره للجنة ولا ذلة ولا دك إني دلي وندك إني دنك فولسي كرا إن جرت ربي سبحانه وتعالى أولئك ورثنا أصحاب الجنة جنة ورثيسون خب خوادرين هم وري فيها جنة كيست خالدون وارا آية اللوان وديسو جرتو أجا رب سبحانه وتعالى وريني أهل الجنة كربين جنة جيس ور الدنيا ردن سما مراقته أبا عمل دن سوجة ربين فلا دن سجيس أما لربين زيادة دراف زيادان أرجفور ربي خالق سبحانه وتعالى فور ربي كأرجن سنت زيادة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة رب سبحانه وتعالى فولي كجاري ويسون إنبس غرفور ربي خالق العالي ربي سبحانه وتعالى غر ربي وفي العالتي مالي فولي سين دكنا أك نبي صلى الله عليه وسلم وره الجنة وجي ربي نعمة كامل ربي كنيف نعمان ورالات نفين ربي سبحانه وتعالى قال سلام دو وفي ربي سلام وربي سلام كان ربي دو سبحانه وتعالى حجابة دجر حجابه النور لو كشفه لا حرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه أك نبي صلى الله عليه وسلم رب سبحانه وتعالى حجابي سنورك أستري ساف غربوتي سايد دجر كخلقي سايد دجر نورك نبينا كسر صلى الله عليه وسلم لو كشفه يرسل ربي فول لا حرقت سبحات وجهه الدلال كيف من أقومتي فول ربي رغكو إن قبدي نبي صلى الله عليه وسلم ما انتهى إليه بصره من خلقه وان ربي لفتني الرقدوم كم فك مخلوق سوالين قبد بلست نبي صلى الله عليه وسلم حجاب الدوب سيف ربي دوتا وجسار ربي سلامي أهل الجنة ما كيل تنكيل إلى ربي سبحانه وتعالى ربي كين ما كيل فول كين ندسين رب جنة كين نخني نعمة خلقه كين رب كين وجسار ربي سبحانه وتعالى تسنير دنسار كاسني خب ماني وني تنير دنسار ربي كين وجسار رباني سبحانه وتعالى حجاب سفوره دوبا وانا نساني إرت حلاج كان نساني رقبوس رضواني رال نمدتي سن قبتي سن كاي إبتك كي يلي سني رت دل نخب خواد أجر أرجفول كي يعمل لي سني حلال شري رب سبحانه وتعالى أستوري ساف قربوتي دوجر كار ربيني الدوفون نبي وان صلى الله عليه وسلم ور أهل الجنة وان ربين كنيف كان جفا سنر تفرعته ما ننان ربي سيكا كوان دن سكن كنوف ربي سي سبحانه وتعالى كا غنا يسين الدنيا رتي سايتك دفرتك صومتك بيلو افتكان ربي سبحانه وتعالى أجرت تاني تفرحت النبي صلى الله عليه وسلم دوس ربي نتموجر وزيادة سنبانا وزيادة زيادة ربي كنا في ربي سبحانه وتعالى فول سيلين كر قطر والنير أني كر قطرين فول وره النار ربي سبحانه وتعالى أوارا دكنا ربي قبكا دل نمدي لربي قبكا سورة العبس ميشو سي رب سبحانه وتعالى ما كيست ترهقها قترا أولئك هم الكفرة الفجر ور كفرة الفجر ربي سبحانه وتعالى قترا فول سيكور
أوار دكنا رب فول يصير كاي ربي سبحانه وتعالى قطران سنومان تكا تامر متي مجرى ور أهل الجنة مو ولا يرهق ينكر وجوههم فول يسين كورتشون دبل قطر أوارتي دكنا دبلت ربي سبحانه وتعالى ولا ذل دكيني دل لين ينكروا أولئك ورثون أصحاب الجنة جنة ورثيسون هم يسين فيها جنة كيس خالدون وارت ربي سبحانه أرقفوا ربي خالقا والرب زي قدسني كرتشو ملن يا ربي أرقفوا لساسي أقرسيس وني تقولين كنعمة كسدرات تفينجر كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون والرقاري والفول يسي ربي سبحانه وتعالى فول ربي أرقروا إيه كفار الله فسراني كفار الله تنفسران كوم مؤمنة مسلمة وكتي أهل النار فتودندا إيه أهل النار فتودندا دوبان فرا لالا إيه أكا ما ندى ابن القيم رحمه الله تعالى واند أردي دي ستا كنتيتوني إساني خير كي أغاسي قدوجتي يوسان جنة دودني جول كاسانو جنة دودن دوب فبرانا ربدني كاسان نلالتني جنة كيسان ربدني رب النائم ربنا ميسون اندور خير كي أكنوتي مي ربنا ميسون غرام جريد ربنا غافر ابن رحمه الله تعالى ايچون سودا ربي ارتي رقبت ورسو ايچون إسا خير كي أغاس جيت قدوجتي السودات أغنى أردي دي سا كيسا إني على التراف نارتي كيسة التراف ورّي جنة دودة ورّي ندور خير كي برسيس كان جنات دبري إني دوب ربي مكوسو صفات ربي نارتي كيستان صدات ورّي سلف صالح إنسان أكسون صدات يو سان جنة دودني جنة كيسة دوب نربدن نلالا يو جنة كيسة نارغو ربدن ربي نايما ربي نمسو خير كي أكنو تمامي إلى ربنا غافر دايرة دوبا بويون نينجترن دوب رحمه الله تعالى ربي ندوب سبحانه عمل دن صوما فور ربي نرغني ربي خاتمته مداخسه رب فولي سنوغرسي ربنا سبحانه وتعالى والله ربي معبودك يدعو إيام إلى دار السلام دارتي نغايا نم يام ربي سبحانه ويهدي ربي نقيل كما يشاء أبا في ربي قيل إلى صراط كرا خيل كرا مستقيم خيل ربي سبحانه وتعالى أبا في رتخيل للذين والروانتي كأحسنوا من أقصى الحسنى كأحسنوا عمل دن سوجت الحسنى دن سمات في ربي سبحانه وتعالى جنات وزيادة أما اللي أرقفوا ربي خالق يسين قرت سنت تيف الرب سبحانه ولا يرهق ينكر وجوههم فولس ينكر يقتر دكانتي وارا فولس ينكر الرب سبحانه ولا ذلة ولا ذكين اللي فولس ينكر أولئك ورثون أصحاب الجنة جنة ورثيسون هم سين فيها جنة كيس خالدون وارتي والذين ورموا كسبوا تابته السيئات همامت تابت الدنيا تنرد جزاء سيئة الرب سبحانه ورن جازيانيف جزاء غلطي سيئة همتو بمثلها فكيات وكسي رب سبحانه وتعالى تو مكسيتين غلط دي بسنيف جازين كي وان همتو مثال مسير تو مكسيتين دي بسنيف ربين لله ربين ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون الرب سبحانه اي وان اروان همتو غدوفه تكت مكسيتين دي بسنيف مال ربين وان همتو ربين ددوبيو ربين غريو ولچه يوكا رب سبحانه وتعالى لله فلاغسي لله بغسي رب ولين ديبس وانا همتو نمي وجتوك ما ربنا ما جازي درتوك دبنان تكتم سني ربي سي جازي قران سينتوچن ركعدي توك دلنان امو ركعدي ربا ركعدي قران ربي سيتوچه لله ابي ترب ربي سي لله نحرس ربي سبحانه وترهقهم وروان فولسي كرا ذلة وترهقهم والنفول سيكورا ورسون ككفارا كفول سيدا بولا ذلة دكين فول سيدا بولا رب سبحانه ما لهم ورانتان من الله قربيت من عاصم كيسير اور كيسيرو كعذاب ربي ردو كدلن سور ربي ردو ورسون انتاني في خب خواد رب سبحانه كأنما وان فكاتو أغشيت أكوان دبولاني فكات وجوههم فولين سي وان فكات أكوان دبولان قطعا كأنما أكوان فكاتو وجوههم أغشيت أكوان دبولاني وجوههم فولين سي دبولان ما أنت دبول فولين سي قطعا إن الدبولي من الليل خالكني الرغتي كمظلما دكنا إن الكني كدكنا فول سيرتي فتكس فكات الرب سبحانه غربي تشميج كنا يوني فور ربي درو في سمدوري مراغا ديما ديمكاني
ربي نجني فول يسدر قد جت إن الكنيد كرب فولركا سببتي إني ربي سبحانه وتعالى إني تعاصي زي ربي تعاصي في ربك سنتو جدندا إيه تنافي عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى مانع يو أندوي وجيني سكرات الموت كي جركان كان يمد ودي بيكاوان يو أجروح دي فورا فولكي دكانتي كورتي خساران ناتي فولكي لفدر بدا براياي إيه نميدوبا سلف صالحين تكا كوجسون نورا أفاول تخبي ديريرس كيجرو فوليسا أجنويني قبري كيسا كان كيني كانوا يني إناجسا كلف كيني فوليسا يفبدل إن الداتر يقول له نو كلف كيناني فوليسا الداتر بيفادي قباس يقول له قدنجاي ربك سبحانه وتعالى كني مرخص كاني ربي انت عكسي سني توبوسي سني تسن خلافتو اغني غربوتي ربي اللي مركتي تباو اغني مهل الخير ربي فوليسا كان قبري كاننا رب فول بدل دان سما رب فول بدل اسدور يو عربتي كاني بني ادم مرتجي بيجي ولي يابستي فوليس ربي نور كي ادير كاين عمر بن عبد العزيز دو رب سبحانه وتعالى غربوتا وجسين فول ربي دور رفتي وجسين دو دچاتي فوليس ربي نين بدل تغاري الدنيا رت رب فوليسين بدل ما كان دولا نكغار إلال كبرو دولا تيف كان فولي أكتا كجر أكتا كانجر فولي ساندو كناو يجعل سات النمي قد تيفتو نمبرون دولا تيني نمي أخلي خب غرغر بيك فولي سالا ما ويترتا وترهقهم فولي سوان كورا ذلة دكين كل رب سبحانه ما لهم ورانتان من الله قربيت من عاصمك ورلور والريون تان كعذاب ربي ردور دند ورانتان خب خباد كأنما وانفكا تغشيهم أغشيتك وان دبولت وجوههم فولسي قطعا إني من الليل الكن الرغتي كمظلما دكنا فولسي دبول فكاتي رب سبحانه أولئك ورسون أصحاب النار نارتي ورسيسون هم يسين فيها نارتسون كيسا وخالدون وارتقب خواد رب سبحانه ويوم قويا كان غربوتا تاسا نبي جدن سكن كنحشرهم نغا كل موفي نغا كلهم سي كنغا والديسف جميعا نغسين جيتو نغا والديسف قويا سمي غربوتا تاسا رب سبحانه بعد نقول زي كان ثم بعد ذلك نقول نوين النيو للذين وركانين كأشركوا وائل نتجرب وائل تجتوش كان ورسنين رب سبحانه مكانكم فلمتي سنجيسا أنتم سني فشركاؤكم والرواية لوت كيسني كيسنا نقواي تاني لين فلمتي سنجيسا إنان رب سبحانه فزيلنا وجتان غرغر باسم غرغر فون قلبي سي غرغر ديبف بينهم الدوسي قلبي غرغر ديبي في الرب سبحانه اتشوني سيفواني سين عابد كان كيسير ربكم كان قد عابد دي سين ربي شركان قد توجد كاني وانسوني دوسي خلاف كيني قلبي سيتو غرغر ديبي في الرب سبحانه وتعالى وقال وان الدوب جتان كربي قلبي سيتو غرغر ديبي وجتان وان نميدور باطل الروليالاتي وجفور ربي دور في ربي قلبي ورا غرغر ديبي سنم كي چلامي نم كرباطل الرتي ولين قد دخت كدل ما رو القوايج وان دبا الرت وليقل كآساو دارا يوكا مركتي دارا الرت كو بلود نم كيتي كوتري أكنا مركتي فدارا فبيتان وايج واني نميكن نم كيالا توفو باطل الرا مركتي بافا غربا غوسا كفعل كيا يوكا يارس غوسا كفعل كيا الله ينمي دغي خيرو قيوني خلات خبيل خرا نم غوسانا من ردو ومالي خر نم غوسا كم غاديس كيسا تيبيساني دي لولر كان ممنا مساني تنتكا كبيتا نم كاني نغاديسون كيسا خلادي هكيتي خلادي كيبلوي كيناتي رين كاني ارتيغياني نان اكامي بيسا نم غوسا وني خلات خبل ان كالچنيف ملي نم غوسا غاديسا قريني بيساني نم باطل الرات كرا ولينتي والوايتي ربنا سبحانه وتعالى فزيلنا بينهم يدوسي غرغر فون غرغر با قلبي سي غرغر ديبي قلبي سي ولتي يوني ندفن رب سبحانه وتعالى وجي ربي دور قديجه وقت ان كان نو بايك باطل الرولي كلچن كان وقال وان يدوب شركاؤهم وريسين دور غوايل فتكان كيسير ربي غوايل چتكان ديدوان توركان انكرتك دور فانسي غياي كان وانت ما كنتم مسنين تانيو ايانا نو يعبدون كانوا عابدون تانيو
إسان كانوا عابدا إن تاني يتكيف أنتين قديان واني إسان دبيت إن توجتنو يو انجرتو يو وجتا ورقال لين فالمان أكام إسان قدين عابدين ويا كان إسان قد عابدين أكان إني سنم كين كان أتين هبل أتين عزة أتين لا تنا كان سقد عابدين وجتا واند مكين كان يكاوني ربكم كانت عابدا كمفو نبي الله عيسى اللي تمدر عزير اللي تمدر وركا ميل علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه كام شيعان شفته آل بيتي كان وركي سفوت عابد كله تمدر نم كمفو يا قيامة رب سبحانه وتعالى ولين كرسيس ورئيسين دور قاعد عابد دكاني إن انكرت يوصل نت سنقد عابد نونتني فكفى والنجايا بالله ربي جاي شهيدا مرقتي ربي جاي بيننا يدوتنا فبينكم يدوت ربنا يدوتنا مرقتي خب خواد إن كنا إنه شأني كنا ننتاني عن عبادتكم عبادتي سنرة لغافلين والله الكيس الرجل تاني عبادتي سنخب قبلني قافز أنا كنا قد عابدنا عن عيسى ندو يركاسا خبا أن عابد أننا عابد سنين كريستو شيعة أن أنا عابد سنين نبي الله عيسى لين عليه نبي الله عيسى وجنة كسر علي بن أبي طالب اللين واركان جوابا ربي ندو سبحانه وتعالى وان مكيني سيكانيف كأدو كاسين عابد ديف وان الله لكمفو ربي سبحانه وتعالى إنكم ما تعبدون من دون الله حسبه جهنم إلى رب سبحانه وتعالى وان سينغ تعبد لنا أرتيقر إلا ورقر بوت ربك ربك السجود كاك نبي الله عيسى فعلي بن أبي طالب فيكان أوليوت ربي كيسين قد عابد كربك السجود كاني ربي النار تنجيسو وركان مويسين دي كيساني تناف نار تنجيساني تناف عقيدة أهل السنة والجماعة الرمان مروا وقسير قبانا أقادو هنا أدو في جيل ليني ربي نار تنجيس ماني نانا دو ورقد عابد خبتي أدو نهل النار أما نار تنجيسين توتي أما دو نار تنجيس ربي نقبو ورسي عابد كانين دي كيس ربي نار تنجيكا جيل كذلك ورسي قد عابد يجر وان سلافتو جماداتا كموكا كدكا وي ربي جلت ركانكم مكيك وي ربي جلت مكمتوك خوراني مكا ربي عذابو ربي وركنان دي كيساف وان كمفر برتكينا أما وران دي كيساف ربي عيسى في نبي الله عيسى علي بن أبي طالب أوليوت ربي كربي سجود كم بني آدم ربي كيسات تنقور ولا ملائكة ربي كيسات تنقور إيه وجي ملائكة سين عابد سورة السبا مانت ملائكة مرمتيمتي إيه سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن ورجنا كان عابد ربنا عابدني وجي ربي كل ميه يقول للملائكة هؤلاء إياكم كانوا يعبدون ملائكة إلى وركني سنة كان قد عابد الدنيا الرد بل كانوا يعبدون الجن رب ورجن ما كان عابدون لين عابدون الكويس انجرتي إيه ربي دوباني سبحانه وتعالى وركام مرمته فكفى بالله شهيدا إيه ويوم قيانا قربوت الشيخ ربي نبي ساتين كان احشرهم نوينغا والدي سفن خلقي جميعا نقسين جيتون ديت كانت والتين دوف كان ميتو كال انجر كابينيسي الانجر بوسونا الانجر ديرينا الانجر وان كم رب سبحانه وتعالى قوال ديسس وان توكل الرال جيران جرت بينيسا فنا مين لين شفتي ديت كانج والكيا كلين كان انجرت وان كم هنا رب والتقلكس ثم بعد يسن نقول وان ان ربي للذين وركانين ان كاشركوا ربي وايلغا توچكان مكانكم فلمتيسا انتم سني فشركاكم وري وايلوت كيسني كاسا وايل فتني نغم كان وايل فتنا كان قد عبدن كالين فلمتيسا كيسا اتشون يلزموا مكانكم فلمتيسا لازم ارتي يانجا ايه توما حديث كيسا قديما كان نمي كموفوان عبدن قوليا اجتاني واني كموفوان عبد قولي ترابته نبي صلى الله عليه وسلم فزيلنا غرغر بافنا بينهم الدوسي غرغر باف قلبي سي وليندوفني والخلاف سيف والرسين عبد كانت مرمت وقال وان شركاهم والرسين غوايل فتكان كيسير ربي غوايل جتكان ما كنتم سنتان ايانا نيو يعبدون كانوا عابد نيو تاني دارا فكفى والنغا بالله فكفى والنغا يدوتين بالله ربي غي شهيدا مركتي بيننا يدوتين فبينكم يدوتين سن الله رب متي يدوتين مركتي اغنو اسنو غدين عابدين كيو كانوا انو عابدا سنين ندين إن كنا إنه شأني كنا ننتاني عن عبادتكم عبادتي سن إر لغافلين والله كي جرتاني نخبي خبنو لعبادتي سن إر أنفتو كيس الرجل خبي خبنو إيه نموك إن دبا لا في نقر يو سنم كي تنار مجي افتنين من ورق كيف تنخب خبنا إن كنا عن عبادتكم لغافلين
هنالك فلا سنت الرب سبحانه وتعالى ارتدي قيام ما سنت تبلو كل نفس تبلو إيه تتلو أيوه في أكاسي فسرة تتلو إن أخريت كل نفس أنت مفو بما وان كسبت سين تابت كبرواسي ككتاب سيخري تبلو إن امتحانا كل نفس كموفو ما كسبت ما أسلفت عفوا ما أسلفت واسين وانسين قد دبر فتين تنان امتحانا كم خرسون تمور كيا هنالك فلسون تبلو تتلو إن أخريت كل نفس أنت موفو أخريت ما أسلفت وانسين قد دبر ككتابين سي كان أخريت نم كموفو كتاب ساتك إنني وردوا إن دي بسن الرب سبحانه وردوا إن دي بسن إلى الله قال ربي معبود كي دي بسنيو خلايقتي قال ربي دي بسن مولاهم أنا يسي الحق كدوغا غريسي دي بسن الرب سبحانه وندور الدنيا راتكن يسين افتان ستكان كيسين آنتين نتكان وان تراتي رب الأقمان أنا يسي خلقي تقدي بسن الرب سبحانه وتعالى ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين سورة الأنعام لا يمكنات كيس قدور تناف أهل العلموانة مفسرين أهل العلموانة أجا سورة يونس في سورة الهود فاولتت سورة الأنعام بسورة الأعراف اللي فاولتت سورة الأنعام في سورة اليونس رب والفكيس سورة الأعراف هود لرب والفكيس واني كيستي ماني وهم سورة الأنعام كيستي من فكات كتوحيدة آية نسيت والفكات سورة الهود فعراف اللي الدبي والفقات يكيد نبي عاشر بك كيستي من رب دبانه سبحانه وتعالى تنافى أهل العلم مفسرين تين فاول قجيجت فاول تيت يونس يفود فاول تيت وجي ربي قجيكس أكا سمر كالي فاول قناها ربانه سبحانه وردوا إندي بسنة خلائق إلى الله هنالك فلسنت تبلو أخريت كل نفس تمو امتحانين أخريت بما ما أسلفت وانسين قد دبر فتخريت وردوا إندي بسنة خلائق إلى الله قال ربي خالق دي بسن قال ربي معبود كي دي بسن ربي سنكات دي بسن مولاهم أنا سيك الحق لغات دي بسن ربي سبحانه كيسين التان كرغان التان وفجرات إيه سنت دي بسو فجراتنا ربي سبحانه وتعالى ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين إيه أغايان إيه آيوم تنان تكا إيه خوب خب آيوم تنان تكا آية تناول فكاتو توم سورة الأنعام سني واني تناف رب سبحانه وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء نما يردي ديتك أربان دور كلاسكي ولينشيفنا امتحان ومكي جول الرفورة نيكا مدرسات خالي شرفة قرآن الرفورة ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق إنان قربان كان نهي ونيني إسابه ما نجتتات امتحان الرفور جرا إن الليني آياتان الررفت هيك يتير تاسل امتحان رفورة قال لي امتحان رفورة آيان تانا موي سيونا سفته جيبي قم يون نيسا يجتشفت انا مكاسي ارماندور ابديدي ولينغتان خلاص كي ولينغمر دوبايان آية نمري فتشفت آيان تلجو ثم ردوا ثم بعد يسن الرب سبحانه وردوا إن ديبسن إلى الله قال ربي ديبسن مولاهم أنا سي الحق كدوغات ديبسن خلايقتي أرم ربي سي ديبسن اتشودة تكفي لفتاني ردختي ربهم خالقات ديبس سبحانه وتعالى وضل وان بدي عنهم بني آدم وان الرباد خلقي وان دو رباد ما وان كانت الرباد يوكا كانوا سينتاتي يفترون كان بورت كان قد أراك سين الدنيا رت كلمة كان يو وان قد عابدني يو أوريسي يو منينسي يو آناسي يو تلكيسي يو غوسيسي ونسون كم فور رباد الرب سبحانه وتعالى قل النبي قد أنسكم من يرزقكم من السماء والأرض من أنت يرزقكم كان سنسوريسي من السماء قر أوليتي فالأرض قر لفالك كان سنسورين يو سنم ربنا عابدا إلينا نجلتكم ميسا خفنا عابدا إليناني رب ما نفخف عابد إيه سنم كيلين كين كلين عباد ما مليمي تيتني إسي سنم كي كان واسني باي مو كواسني باي كونين قل لي النبي قد أنسكن يو سوار ربي بيف براتشو سين فيتي من إن ندين كيرزقكم سنسور من السماء قر إركيتي فالأرض قر لفالين سنسور قر إركيتي بكاي سني قبوسي بكايكم ميداني سني باسي دالتي سني باسي أوريني سني مرجي سني آنيسي أكنا رب قر إركيتي سنغسو والأرض قر لفاتل رب دالات قباسي
دالات كنورين نياتي خوفه أكانا نساني مرقه أوبرو نساني باته أكانا ربي نسانسوري من السماء والأرض ربي سنسوري أمن أنت يملكه أركخب السمع رجيتي فالأبصار أغرتال لك أركخب كملكي أركخب كاسانيكن كنين أغرتت أنت سانيكن رجيتي تنين سانيكن ربي سبحانه وتعالى ومتوكا كيسا مداخسي فومتوكور كان كيسا مداخسي قون قوان كم وفاكي كورنتا كان قبو جمخرا رجي قون سن تيبلو قون سن ريتيتي نمي دبرم دبره ريو في اللي مرد غرغر بي كنيمي رب سبحانه وتعالى نعم سر ربي بني آدم يكن أما يملك السمع ولا بصار إيه تنافي نمتيجي مجرمة كاني كمشركة إيه قل رأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فما يأتيكم ماء معين النامان محمد الرمواني نتين تبسو كانين ونشوخو سيو يقول بسال لف كيس نير رليت الماني غيافتن لنو ختن قد بافن اناني كلمان تنفاني بانا رب سبحانه وتعالى الي سبسان كيسجك الي رب بسان كيسجك سرتب بلغدا اجمتان التيتو بسانين جيتي تنخد رب سبحانه وتعالى كسجك ربنا غني لساتو بسان تنخچون نن كلا فخوتي غباس ليس كربي انغلچه ربنا تو سبحانه أما أنت يملك أرخاب السمع دقيتي فالأبصار أغرتالي كارخاب كونين كاساني كنو دند كاساني كنو دند كونين كليل لنا ميكم بل أرضي رام كان سبيل خفاق كوف جرا إيه إمام البخاري نكسيم دي إيه بلو ما عندنا دلني بل لسان ديكا بلو من خبو اسم ديكا كبلو خب كاني آتي سربهم كرته فايدة دلال ربهم كرته injib nami gari bani adam fani dibsatayu yo akke kale kan khutba fa awane radubata ati sarabu mawaqte inna rabbi subhanahu wa ta'ala alkan to siraf to biyuna gar sisena isan dikka to ko ilayun khab hom ilay anun khab jahara nur kin khab ilman dikko agam taballajir mi jomiti isamudda gasi balla ati uya kam rabbu makarat rabbum karat rabbu mawaq objur rabbaga sa gurbani sil khab وسين وبجو سان دم مختي جيرام دفتيسين كافت غربا يلتك اقرب دين دو وبجو كيسه تغرسي سكانير امام البخاري كمان كان عالم سنيت كان مي كان مفهوم مخاسبه ها دوب رب سبحانه وتعالى ما اما يملك السمع ولا بصار ومن انت رب سبحانه وتعالى يخرج الحي انت جرا غباس من الميت دوا كيسه انت جرا غباس وليد بن مغيرة دوا موجرا دوا إيه كاكر ربنا الرب سكاني متى كأهل النار نما أهل النار كفار دوا موجرا وما أنجر سيد مال دوا إيه ني كيس عباس ربين خالد بن وليد ربي كيس عباس عاصم بن وائل كاكر ربين سورة مريم كيس ميشو كيس رب كان يبيسكان أفرأيت ما ربنا سبحانه وتعالى يا سورة مريم ميشو فرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لو تينا مال وولدا عاصم بن وائل قربان سالين عمرو بن عاص أبو جهل قربان سا إكرامة بين أبي جهل كصحابي كان قال لمك يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي رب سبحانه وتعالى يغفر له نمجرا دوا كيسباس أكينو أكو قربان نبي الله نوح كان فلا أبان نبي ربي تنين لما دوا يوفيتو كانوا لكو كان فافسر مفسرين تنرى لي تنفسر او كان دوتا ربيني وجوجي لبو خبت كيس عباس رب سبحانه وتعالى منيغينا ما كان اساني دو نمجرو كيس نمجرا كيس عباس وجي عباس منيغين كو انجرتو بيسان تو كاجيغي بيسان دو كان رب ملي نمجرا كيس عباس ربين كيخرج عباس ومن انت يخرج عباس الحي جرا انت عباس من الميت دوا كيس ومن ويخرج عباس ملي الميت دوا من الحي جرا انت كيس انت عباس رب سبحانه ومن انت يدبر الامر انت يدبر مامول الامر امورتي تنتم فوق كم مامول كونين كاكنم دالچيسه كان يجيسه كان جيريسه كان دواتو تشه كان جيراتو تشكون كاكم بيسانو لساني غروب سكون كاكنا غرتا في لساني كن كونين ومن انت يدبر مامول الامر امر كين تكم مامول فسيقولون ان تشوفوا جرات كفار وجسون كاتكن تي محمد الله رب سبحانه وتعالى رب ما تكم مامول سينت توحيد كفار وغلاچ ابو كنامتي توحيد الربوبيه وغلاچ قبتيمتي يا مامول رب ومامول كفاري دان خب قال كنت في الرمايات ويا كان غافتو
أنت كان بكاي قرب سين يوسين إداني ماني ربي إيه عبادتنا مربي دي تخفى ما لي أقربي وما ملقولاش فسيقولون وانا الكفار وجسوا وانا تشوفوا جرات الله ربي الرب سبحانه فقل لين أفلا تتعقل أفلا تتقون إسيسا دور ستاني يوري ربي سن صداتاني يو كاكاني سنساتك وما ملتان كان كاسم مركتي بوجرتان كان صداتاني سايتاني وانا متورج إفتان كان دور ستاني يورين ربي سبحانه فذلكم كيسان سن كاكوان كان شوف ما ملسوني ربكم ربي كيسان الحق كدوغاسو ربين كيسان كدوغا كعبادان ملتفسون يخب خباد فماذا ما انت سيجر بعد الحق إربدا ثم إرب حقي إلا يتات الضلال بدي مالي وان دي بيجرا أبا بدي حقي دي كرانو لموما كرا حقي دي نان كرا كم تسيتا كرا بدي فماذا ما انت جري رب سبحانه وتعالى بعد الحق إرب حقي تدوغا أبا دوغا سندي إلا الضلال بدي مالي ما انتف إيه تنافر العلم مانت إيه إذا انسلت السنة دخلت البدعة متي يوصل لقفة سنة لقفة بدعة قسير اسم شرعي لين سيو قولاته مثلا سيما قدام التحيات تتان كان تورك التحيات ميشو متورك كامت نمي يقولني تورك الرتاو تورك كم بيتاني ميلا مفيا لباسا كان التحيات ميشو ميلو فيا لباساني إرمان تاني متي إيه كانت تاني متي تفتاني الرتاني متي تفا مقبتا التحيات ميشو تان إننا تمو سين الدبين سين توشين كناف تين سنيو يا لباتي كوربسات يربو مرتد إننا تني كوما قسيمني سنانا كسي بيتو افتراش توشيت افتراشي أكا تحياتو ميشو التحياتو يدو تنما ميلر تيفتن كانوا فيها الأنباء افتراش رني إننا تكاسيتت أهل العلمي سين دي دوانت سلاين وقولاتني لكن سنة فلاسين بديف بدعا قسينا سنة سنبادو رونا إيه سنة مانون بدين كرا سنة دو ميل سنو فيها لباس التحيات ميشو ميل سنو فيها لانباسين التحيات يدو مان فلا سنة باتيف بدعا قسينا سنة باو يرونا سنة ناس سوغمتي أي جارمتي تيتوت مرة كل سنة سرة بدين إيه قبل مساجد بات ميل مرجي چانكيا سنة سرة بدين فلا سنة باتيف إذا سلت السنة دخلت البدعة سنة اللقي فناني بدعة قسينة أهل العلم وأهل العقيدة ربنا يدوب سبحانه وتعالى فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون فأنا كما كان تصرفون كم سررا إذا نمشيفتني أم ربي تلفا فركيو كوجير يسوي جيسي ستشو جرتان كان فأنا كم تصرفون أكما كان سررا حقي تنرى تكما ربي كاسر ربي خوف عبدنا كم الراسن ديبس إذا نخلين خبطني كان لغافة الرب سبحانه وتعالى كذلك كم سنة مو كواركن كوم دوغاتن حق أرجوجر كوم دوغاتن أرجوجرتو أم دوغاتن يراراني متي كذلك كم سن كواركن أم دوغايسين أرجوجرت يراراني حقت دوغاتها تتامتات الرب سبحانه وتعالى قوتمت كلمة ربك كلمة ربك يتي قوتمت تتامتاتي نرد على الذين وركان قبات كفسقوا فسق وجت فاسقة كمشركين تي ككفارة إرتام تات الرب سبحانه وتعالى كلمة ربي كيتي إيه كلمة ربي كيتي تام كلمة لوح المحفوظ كيسا قراب إيه قدر ربي كأزلي كيسا قراب ككوني أغنى ميكون إن إسلام أغنى ميكون إن ودي إسلام تاتي لإني مساجد داخني ميرو من ردو أغنى ميكون إن زينم جل أوفتم راسا كإني كراد قدين ديبين تمت كلمة ربك أكسم تام تاتي حقت كلمة ربك أكسم حقت كامل كلمة ربك كلمة ربك يتي أكس لغتات أكمر كان حقي سينا غرتراراني كلمة ربك يتي لين حقي تاتي خب خبات على الذين فسقوا وارفاسقني بدي إياه كلمة ربك يتي قباد لغتا ربي تدور لوح المحفوظ كيسات كتابي سي ربنا كسي قري واني تقول لين كفرين ما قد يبسوا دي تنجرت أنهم أقسين لا يؤمنون لغيسين ربي سبحانه أقسين لغي افتحق فرت تقول إيان كلمة ربك يتي قباد تام تاي خب خبات فذلكم كيسان سنكا كان قديما ربكم ربي الله إدنين ربي سبحانه ربي معبودك ربكم ربي كيسان أما اللي الحق كالوغاتس فماذا ما تجري بعد الحق إرب حقي أبس لافتو حقي دي إلا ملي الضلال بدي ملي وان دي بيتفق فأنا تصرفون أكما كان سندي بسن حقي سنرجو جرت أكما كان الراس الرارة نيري غافد ربي سبحانه كذلك كم سنك وركن كحق أرجو جري راران حقت حقي تاتي تام تاتي
كلمة ربي كلمة ربي كي تتام قتات على الذين وركان الرد كفسقوا فسقي همين نجت أنهم أجسين لا يؤمنون رب نجس كلمة ربي كي تقبات تام تي رب سبحانه وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك